الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. 3 أمور ستحدث لك إذا رأيت اللبوة في المنام. إذا رأيت أن اللبوة هجمتك في المنام علامة على إصابتك بمرض أو علة، والله عز وجل أعلى وأعلم. دي أول رؤية. أما الرؤية الثانية، إذا رأيت أنك شربت حليب أنثى الأسد ثم بعد ذلك تزوجت أنثى الأسد في المنام، علامة أنك ستنجو ممن كان يعاديك في الحياة وسوف تنتصر عليهم بكل سهولة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. أما الرؤية الثالثة عن اللبوة، إذا رأيت أنك تربي لبوة في بيتك في المنام، علامة أنك سوف تتزوج من امرأة صاحبة سلطة أو أن أهلها يمتلكون سلطة في المجتمع، والله عز وجل أعلى وأعلم. وهناك تفسير آخر أنك ستتزوج في الحياة أكثر من أنثى، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأيت أن اللبوة تلد أمامك في المنام، علامة أن أمورك المادية ستتحسن الأيام القادمة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأيت أنك قتلت اللبوة في المنام، علامة أنك سوف تتخلص ممن ظلمك وأذاك في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأيت أن اللبوة ماتت في الشارع في المنام، علامة على إزالة العوائق والعراقيل من أمامك في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأيت شخصا معروف يقتل اللبوة في المنام، علامة على نجاة هذا الشخص من مشكلة كبيرة كانت تؤرقه في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يتزوج اللبوة، علامة أنه سوف يتزوج من امرأة متجبرة وقوية وصاحبة نفوذ وبطش في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن اللبوة تعضها في بيتها، علامة أن هناك امرأة تريد أن تفسد بينها وبين زوجها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا استطاعت المرأة أن تركب فوق ظهر اللبوة، علامة أن هذه المرأة سيكون لها كلمة مسموعة في هذا البيت الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ركعة الفجر خيرا من الدنيا وما فيها. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. صحيح الإمام مسلم.